الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 5 من يونيو. واصل الجيش الروسي عمليات الضغط الكبيرة في جبهة زابوروجي تحديدا في القطاع الشرقي، فيما كانت القوات الأوكرانية توسع سيطرتها في جنوب دونيتسك. أما فيما يتعلق بالمعارك بميرنوغراد وغيرها باتجاهات سومي، كانت القوات الروسية قد أحرزت تقدما. فما الذي جرى؟ تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو وحاولوا مشاهدة كل الفيديوهات التي أقدمها. هناك سلسلة من الأحداث والتطورات العسكرية ليس فقط في أوكرانيا بل في أماكن أخرى يتم عرضها في القناة، استفيدوا منها. ونبدأ مباشرة من العمليات في جبهة زابوروجي في القطاع الشرقي. وحدات الجيش الروسي هنا في محيط فوزديشيفكا واصلت التقدم نحو بلدات إضافية. القوات الروسية أمنت محيط فوزديشيفكا إلى الجهة الجنوبية الغربية بهذا الاتجاه كما تلاحظون، وسيطرت على المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري. هذا التقدم الروسي كان بعمق 1.5 كيلومتر وامتداد 1.77 كيلومترا. وحدات اللواء 39 ووحدات اللواء 40 من الجيش الروسي يحاولان مواصلة العمليات باتجاه ليوبيتسكي، محاولة مواصلة عمليات باتجاه ليسني وكذلك باتجاه ريفني. القوات الروسية تحاول الضغط قدر الإمكان، والهدف واحد هو السيطرة والتقدم والوصول إلى هذا الخط الأصفر الذي تشاهدونه على طول المنطقة، وهو أحد خطوط الإمداد إلى مدينة أوريخيف الموجودة في القطاع الأوسط في زابوروجي، وتشكل مركز عصب كبير جدا لخطوط الطرق والمدن الموجودة في جبهة زابوروجي في هذا الاتجاه. العمليات أيضا أدت إلى تقدم الوحدات الروسية في محيط شريفني وليابيلسكي. وحدات الفوج 114 من الفرقة 127 مع وحدات مشتركة من اللواء 32 واصلت عمليات التقدم نحو نوفوسيليفكا. الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة هنا أمامكم باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.57 كيلومتر بامتداد 1.66 كيلومترا. العمليات لا تزال مستمرة، يعني دعوني أشرح مع إظهار خطوط الدفاع. هذه خطوط التحصينات الأوكرانية التي بنوها. فيما يتعلق بالدفاع الأوكران لا يزالون ينتشرون في المنطقة هنا وفي هذه المنطقة كمراكز ومقرات، يعني وطبعا في نوفوسيليفكا، مع انتشار في الكثير من المواقع ضمن هذه المساحات المفتوحة وغيرها. هنا بشكل تعبيري أقول وأنشرها وأرسمها. أما الروس يحاولون التقدم باتجاه هذه المواقع كافة، ولذلك هناك مهمة كبيرة أمام الوحدات الروسية للتقدم والسيطرة على كامل هذه المساحة. اليوم انتقلت المعركة من هيلابيلسكي بشكل تقريبي نحو نوفوسيليفكا. هل ستنجح القوات الروسية بالتقدم نحوها ودخولها والسيطرة عليها، أم أن الأوكران سيحاولون الحفاظ على هذه المواقع جميعا وانتشارهم هنا ويمنعون الجيش الروسي من وصول نوفوسيليفكا، أو ربما قد يشنون هجمات مضادة؟ أسئلة كثيرة حول هذه الجبهة الهامة، الوقت سيجيب حولها. أما فيما يتعلق بموضوع مالاتوكماشكا، لا تزال يعني القوات الروسية تحاول الاقتراب أكثر فأكثر والتقدم على طول هذه المنطقة. والآن نذهب باتجاه آخر، نذهب باتجاه جنوب دونيتسك. في هذه المنطقة من جنوب دونيتسك ودنيبرو كما تلاحظون الوحدات الأوكرانية وسعت عملياتها في هذا الاتجاه، أمنت مساحات إضافية. بداية دعوني أذكر أمرا هاما، هذا الخط الزهري وحدود مقاطعة دونيتسك، وبالتالي كما تلاحظون المنطقة الزرقاء هي تقع في مقاطعتين. عند الرقم 1 دنيبرو، عند رقم 2 دونيتسك. الجيش الأوكراني سيطر على كامل هذه المنطقة هنا باللون الأزرق كما تشاهدون. عمق التقدم 4.5 كيلومتر تقريبا بامتداد نحو 2.25 كيلومتر. العمليات الأوكرانية هدفها واضح: تأمين كامل المنطقة الموجودة في دانيبرو حتى باتجاه إيفانيفكا كما حصل مع المنطقة الموجودة هنا، إلا أن الجيش الروسي
آنذاك في الشهر السابق قام بالسيطرة على ليسني عبر وحدات الفرقة 27، والقوات الأوكرانية تواصل هجومها في المنطقة هنا باتجاه زيلينيهاي وهنا باتجاه إيفانيفكا. الجيش الروسي كما قلت لكم لمن شاهد الفيديوهات ويتابعها جميعها دون تخطي نشر الكثير من القوات يتمركز في البلدات الموجودة في المنطقة هنا في زيلينيهاي وهذه المنطقة هنا ككل، ويحاول استيعاب الهجوم الأوكراني. هناك أمر هام لمن لم يتابع الفيديوهات في وقت سابق، هناك نهر على طول المنطقة هنا، وبالتالي الأوكران ينقلون قوات على طول المنطقة هنا في ظل وجود هذا النهر، وبالتالي قد يكون هناك محاولة من القوات الروسية لاستدراج القوات الأوكرانية هنا واستنزافهم، أو قد يكون هناك تقدم أوكراني حقيقي. الوقت سيجيب حول هذا الأمر، ولكن يعني العملية مستمرة والضغط الأوكراني متواصل في هذه الجبهة. والآن ننتقل إلى جهة أخرى، إلى مكان آخر في ميرنوغراد، حيث القوات الروسية تواصل تحركها في هذا الشهر. وهذا الشهر كما تلاحظون التحركات كانت بالقرب من كوشيريفيار وباتجاه نوفيشاخوفي. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المنطقة هنا كما تلاحظون أمامكم باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 970 مترا بامتداد 2.74 كيلومتر من هذه النقطة حتى هذه النقطة. الوحدات الروسية تحاول تأمين الطرق وخطوط الإمداد لقواتها. الجيش الروسي يتجه نحو فيلني من الجهة الشرقية ومن الجهة الجنوبية على طول هذه الطرق وأحزمة الغابات الموجودة في هذا الاتجاه. السيطرة على المنطقة هنا لها أهميتها، تحدثنا كثيرا خلال فترات معينة حولها، ولكن دعوني أذكركم نحن نتحدث عن منطقة تعد هامة بالنسبة للجيش الروسي والجيش الأوكراني. فهذه المنطقة إن تقترب أو تدفع الجيش الروسي لاقتراب أكثر من خط الإمداد بين مدينة دوبروبيليا ومدينة كراماتورسك في هذه المنطقة، وبالتالي هذا أمر يعد في غاية الأهمية بالنسبة للطرفين. لذلك كما تلاحظون يعني العملية لن تكون سهلة، ولكن في نفس الوقت تحريك الجبهة هنا يهدف إلى الضغط على الجيش الأوكراني. فالروس كما تلاحظون يتحركون من هنا من سلافيانسك، من جبهة ليمن ومن جبهة كراماتورسك ومن اتجاه كوستانتينيفكا ومن المنطقة هنا ككل. لذلك إضافة خط جديد يعني يدفع الجيش الروسي إلى الاقتراب أكثر من حدود مقاطعة دونيتسك في هذه المنطقة كما تلاحظون. لذلك لنراقب العمليات. أما على صعيد العمليات في جبهة سومي فكانت الوحدات الروسية قد تمكنت من إحراز قول تقدم إضافي في شمال بيلاغوريزا باتجاه إولانوفي، مسيطرة على هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري. هذه المنطقة هي بعمق 1.5 كيلومتر بامتداد 2.25 كيلومتر. على طول المنطقة هنا يتحرك الجيش الروسي ويقترب من أولانوفي. في نفس الوقت الوحدات الروسية تحاول إغلاق هذا الجيب الموجود هنا حيث تنتشر الوحدات الأوكرانية، وفي نفس الوقت أيضا تسعى القوات الروسية لمواصلة العمليات بهذا الاتجاه والتحرك على طول هذه المنطقة ككل، يعني توسيع الدخول الروسي، توسيع الوجود الروسي داخل سومي في هذا الاتجاه. أحبائي هذا كان كل شيء حتى اللحظة، أي جديد سوافقكم به لاحقا. تأكدوا من متابعة الفيديوهات جميعا، المسائل على اختلافها مفيدة لحضرتكم. طبعا كما قلت لكم دوما دعموا القناة بحاجة ماسة لدعمكم لو سمحتم، وشكرا على ذلك، شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.